رحبت جمعية علماء الهند، وهي منظمة إسلامية بارزة يقودها مولانا أرشد مدني، بحكم محكمة بومباي العليا الصادر يوم الاثنين، والذي برأ جميع الشباب المسلمين الاثني عشر في قضية تفجير قطار مومباي عام 2006. بعد انتظار طويل دام 19 عاما، تحققت العدالة أخيرا للشباب المسلمين الذين اتهموا زورا في القضية. وأعلنت المحكمة أن أحكام الإعدام التي أصدرتها محكمة مومباي الخاصة MCOCA بحق 5 متهمين، وهم احتشام قطب الدين صديقي، وكمال أنصاري، وفيصل عطا الرحمن شيخ، وآصف بشير، ونويد حسين، غير قانونية. إلى جانب ذلك، ألغت المحكمة العليا أيضا أحكام السجن مدى الحياة التي أصدرتها محكمة MCOCA على 7 متهمين آخرين، وهم محمد علي شيخ، وسهيل شيخ، وزامر لطيف الرحمن، والدكتور تنوير، ومزمل عطا الرحمن شيخ، وماجد شافي، وساجد مرغوب أنصاري. في حكمها، أعلنت محكمة بومباي العليا عدم قانونية قرار المحكمة الابتدائية، ونقضته لصالح المتهم. وأعلنت هيئة القضاة الخاصة المؤلفة من القاضيين أنيل كيلور وشيام تشانداك الحكم يوم الاثنين الساعة 9:30 صباحا. رفضت المحكمة رفضا قاطعا اعترافات المتهمين، واعتبرتها غير قانونية. وبالمثل، رفضت المحكمة شهادة شهود الحكومة. وصف مولانا أرشد مدني حكم محكمة بومباي العليا بأنه انتصار للعدالة، وقال إن اليوم يوم تاريخي لعائلات من ثبتت براءتهم، إذ انتظروا 19 عاما طويلة من أجل هذه اللحظة. وأضاف مولانا مدني: لا يمكننا حتى تخيل العذاب النفسي المروع الذي لا بد أنهم تحملوه خلال هذه الأعوام 19 المليئة بالأمل واليأس. وأكد أيضا أن هذا نجاح تاريخي آخر للخلية القانونية لجمعية علماء ماهاراشترا، حيث أسفرت معركتها القانونية المستمرة عن تبرئة 12 فردا، من بينهم 5 حكم عليهم بالإعدام و7 بالسجن مدى الحياة. قال مولانا مدني معربا عن امتنانه لفريق المحامين: عمل محامون ليلا ونهارا مقدمين حججا قوية ومقنعة في المحكمة، ممن أدى إلى كشف شبكة أكاذيب الادعاء بأكملها. صرح مولانا مدني أن هذا الحكم يؤكد مجددا ما كنا نقوله لسنوات، وهو أن اعتقال الشباب المسلمين بتهم باطلة بالإرهاب وتدمير حياتهم جزء من أجندة أكبر. وقال إنه بفعل ذلك لا يزج بالأبرياء خلف القضبان فحسب، بل يشوه سمعة مجتمع بأكمله ويهان من خلال هذه الأفعال. وقال مولانا: يجب أن تكون هناك مساءلة لوكالة التحقيق والشرطة، محذرا من أنه إلى أن يتم إرساء هذه المساءلة سيستمر تدمير أرواح الأبرياء، ليس فقط تحت ستار قوانين مكافحة الإرهاب، ولكن أيضا من خلال إساءة استخدام الأحكام القانونية الأخرى. وأضاف مولانا مدني أن غياب أي نوع من المساءلة يمنح وكالة إنفاذ القانون حرية كاملة في تجريم أي شخص تريده. وأضاف أنه في ظل المناخ السياسي الحالي في البلاد، أصبح المسلمون هدفا سهلا للشرطة ووكالة التحقيق. قال مولانا مدني إنه بينما نرحب ترحيبا حارا بهذا الحكم، إلا أننا نرى أن العدالة ستظل ناقصة حتى تحاسب ويعاقب مرتكب جرائم قتل الأبرياء. كما انتقد مولانا مدني سلوك ما يسمى بالإعلام الوطني، قائلا إن الإعلام الإلكتروني المتحيز غالبا ما يثير ضجة عند اعتقال المسلمين ويبدأ محاكمتهم، ولكن عندما يبرأ هؤلاء الأشخاص أنفسهم بشرف في المحكمة، يصمت الإعلام فجأة. هذا الموقف المتحيز يتنافى مع أخلاقيات الصحافة.